la partie ou le document numéro 3 اللي فيه l'analyse par variabilité. Variabilité في الميثود الاولى كنخدموا بلي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت. هنا كنخدموا بلي شارج فاريابل ولي شارج فيكس باش كنلقاو الريزولتا. بالنسبه هنا عطاونا اكستري ديال الكونت دو برودوي اي شارج اللي هو الكونت ديال سي بي سي ديال ليكزيرسيس 2017. عطاونا لي فونت دو برودوي دو بيان اي سيرفيس برودوي اللي عطاونا توتال اللي هو الشيفر دافير اللي هو 24 مليون. بالنسبه للريزولتا عطاونا 4 مليون و800 الف. عطاونا autre information. عطاونا le taux de la marge sur coût variable usuel est de 30%. Le chiffre d'affaires est réparti régulièrement sur les 12 mois de l'année. غنشوفوا اشنو طلبوا منا بريزونتي. اول حاجه وصلنا ل5e question. Présenter le tableau d'exploitation différentielle simplifié ومن بعد عاد calculer et interpréter le seuil de rentabilité ou l'indice de sécurité. نديروا rappel. بالنسبه للميثود ديال الكالكول ديال الكو فاريابل، بالنسبه لهذا الميثود كنستعملوا كيكون عندنا شيفر دافير، وهذا الطابلو كيتسمى طابلو ديكسبلواتاسيون ديفيرونسييل. كيكون عندنا واحد لي زابريفياسيون وعندنا لي زيليمون المونطون والبورسونتاج. اول حاجه كنستعملوا في هذا الطابلو هو لو شيفر دافير، لابريفياسيون هو سي ا، ليليمون هو شيفر دافير. شيفر دافير يا اما كيعطيوه لينا مجموع بحال هنايا في هذه الحاله عطاوه لينا المجموع، عطاونا قالوا لنا 24 مليون، ولا كيعطيونا لو بري فوا الكونتيتي اللي كيعطينا شيفر دافير. بالنسبه للكو فاريابل، الكو فاريابل هما لي شارج فاريابل. لي شارج فاريابل يا اما كيعطيوهم لينا ولا كيعطيونا البورسونتاج كيفاش نحسبوهم. باش نحسبوا لا ديفيرونس الا قبطنا الشيفر دافير نقصنا منه الكو فاريابل كيعطينا شي حاجه كنسميوها المارج سور كو فاريابل. المارج سور كو فاريابل هو لا ديفيرونس، كنقبطوا الشيفر دافير كنقصوا منه لي كو فاريابل. لي كو فاريابل هما لي شارج فاريابل كيعطينا المارج سور كو فاريابل. بالنسبه هاد المارج سور كو فاريابل الا قبطناه ونقصنا منه سي اف. سي اف شنو هما لي كو فيكس ولا لي شارج فيكس. المارج سور كو فاريابل الا نقصنا منه لي شارج فيكس ولا لي كو فيكس كيعطينا الريزولتا. هذا هو الطابلو. وبيان سور هنايا كيكون عندنا اون بورسونتاج. بحال دابا هنايا في الشيفر دافير الا عطاونا باغ اكزومبل واحد المونطون، في النوبه الاولى كيكون عندنا 100%، في الثاني كيكون كيعطيونا الكو فاريابل كيعطيونا واحد المونطون. بيان سور باش تلقاو البورسونتاج ديالو كنقبطوا الكو فاريابل كنقسموه على شيفر دافير كيعطينا البورسونتاج. بالنسبه للمارج سور كو فاريابل هي بيان سور هنايا باغ اكزومبل هنايا كان عندنا واحد المونطون 100% وهنايا عطاونا باغ اكزومبل 50%. هنايا المارج سور كو فاريابل هي 100% ناقص 50% غتعطينا 50%. بالنسبه للكو فاريابل والريزولتا يمكن لنا نديروا لهم بورسونتاج ولا ما يمكن لناش نديروه. هذا هو الغابيل ديال الميثود ديال الكالكول دي كو فاريابل اللي كنستعملوا فيها لي شارج فاريابل ولا الكو فاريابل، وكنستعملوا فيها لي شارج فيكس ولا لي كو فيكس باش كنحسبوا الريزولتا ديكسبلواتاسيون. هذا هو الطابلو. غنمشيو نابليكيوه دابا في هذا الشيء اللي عطاونا دابا. عندنا document numéro 3, analyse par variabilité. عندنا extrait du compte du produit et charge اللي هو 2017. عندنا les ventes de biens et services produits عندنا 24 مليون. عطاونا غير الريزولتا، عطاونا 4 مليون و800 الف. يعني هنايا عطاونا عطاونا ليليمون الاول اللي هو الشيفر دافير وعطاونا ليليمون الاخراني اللي هو الريزولتا. اشنو كيقولوا لنا عاوتاني؟ كيقولوا لنا هنايا اوتر انفورماسيون،
قالوا لنا لو طو دو لا مارش سور كو فاريابل usuel اي دو 30%. يعني هاد لا مارش سور كو فاريابل هو 30% مناش من الشيفر دافير. عطاونا غير ما عطاونا نيشان، قالوا لنا راه هاد مارش سور كو فاريابل ريبريزونت 30% مناش من الشيفر دافير. هادو هما لي زيليمون اللي غنستعملو فاش نصابو طابلو. عندنا هنا كنحطوا الكونت اللي كيتسمى كونت ديكسبلواتاسيون ديفيرونسييل سامبليفيي. عندنا لي زيليمون، عندنا المونطون، عندنا البورسونتاج. اول حاجه غنحطوا لي شيفر دافير. لو شيفر دافير هو 24 مليون. قلنا فاش كيكون عندنا لو شيفر دافير هو الاول كيكون عندنا كنحطوا دائما 100%. 100%. اشنو عندنا؟ عطاونا الريزولتا عطاوها لينا، ها هي 4 مليون و800 الف، ها هي حطيناها. اشنو قالوا لنا عاوتاني؟ قالوا لنا المارج سور كو فاريابل هو 30% مناش من الشيفر دافير. ها هي راه قالوها لنا في لينونسي. هنايا كنحطوا هذه القاعده. عندنا المارج سور كو فاريابل ايغال 30% مناش من الشيفر دافير. عندنا المارج سور كو فاريابل كنديروا ليه هذا الرمز ام سور كو فاريابل كتساوي لينا 30% مناش من الشيفر دافير. 30% مناش الشيفر دافير كنعوضوه بالقيمه ديالو اللي عندنا 24 مليون. بالنسبه هنايا 30% هي 0.3 فوا 24 مليون اللي غتعطينا 7 مليون و200 الف. كنمشيو كنحطوها نيشان في هاد لالين ديال المارج دو كو فاريابل. ها هي لالين ديال المارج سور كو فاريابل. هنايا كنمشيو كنحطو نيشان داكشي اللي لقينا شحال 7 مليون و200 الف. ها هي غنحطوها 7 مليون و200 الف. وبيان سور هنايا البورسونتاج هو البورسونتاج اللي عطاونا 30. علاش كنستعملو؟ دابا عندنا شيفر دافير وعندنا المارش سور كو فاريابل وعندنا الريزولتا. يمكن لينا نحسبوا الكو فاريابل ولا ما يمكن ليناش؟ هاد ليليمون يمكن لينا نحسبوه ولا ما يمكن ليناش؟ قلنا حنايا بان الشيفر دافير موا لو كو فاريابل كيعطينا المارش سور كو فاريابل. حنا دابا عارفين الشيفر دافير وعارفين المارج سور كو فاريابل. يعني الشيفر دافير الا نقصنا منه المارج سور كو فاريابل غيعطينا الكو فاريابل. ها هي نديرو الشيفر دافير موا الكو فاريابل كيعطينا المارج سور كو فاريابل، و الكو فاريابل ايغال الشيفر دافير موا المارج سور كو فاريابل. هنا بالنسبه للكو فاريابل كنرمزوا ليه سي في، هو الكو فاريابل ايغال لو شيفر دافير هي سي ا موا المارج سور كو فاريابل. عندنا الشيفر دافير راه عطاوه لينا هو 24 مليون. ها هو راه مجموع عطاوه لينا. بالنسبه للمارج سور كو فاريابل هو اللي يلاه دابا حسبنا اللي هو 7 مليون و200 الف. دونك الا قبضنا 24 مليون نقصنا منها 7 مليون و200 الف غتعطينا هنايا المجموع ديال 16 مليون. غتعطينا 16 مليون و800 الف. هنا 16 مليون و800 الف. هنا نسيت زيرو. ها هي هو المونطون اللي غنحطوه هنايا. بيان سور الا بغينا نتاكدوا غنديروا 24 مليون غنقصوا منها 16 مليون و800 الف غيعطينا 7 مليون و200 الف. وهنايا عندنا 100% وهنايا عندنا 30%. دونك 100% الا نقصنا منها 30% غتعطينا 70%. ها هي البورسونتاج ديال الكو فاريابل ايغال البورسونتاج ديال الشيفر دافير موا البورسونتاج ديال المارج سور كو فاريابل. عندنا الشيفر دافير عندنا 100%، وبالنسبه للمارج سور كو فاريابل عندنا 30%. راه عطاوها لينا في لينونسي. دونك 100% الا نقصنا منها 30% غتعطينا 70%. هي اللي كنحطوه هنايا في البورسونتاج. ها كانوا عاطينا المارج سور عطاونا لو شيفر دافير وقالوا لنا المارج سور كو فاريابل هي 30% من الشيفر دافير حسبناها. دونك درنا لا ديفيرونس بيناتهم عطانا الكو كو فاريابل اللي لقيناه هو 16 مليون و800 الف. دابا ندوزو
باش نحسبوا ما عطاوناش المارج، ما عطاوناش الكو فيكس. الكو فيكس ما عطاوش لينا، ولكن عطينا لقينا المارج سور كو فاريابل وعطينا الريزولتا. الريزولتا راه عطاوها لينا هي 4,800,000 وبالنسبه للمارج سور كو فاريابل راه هو اللي لقينا فيه 7,200,000. دونك هنايا المارج سور كو فاريابل موان الكو فيكس كيعطينا الريزولتا. دونك المارج سور كو فاريابل موان الكو فيكس كيساوي لنا الريزولتا. حنايا الكو فيكس هو اللي كنقلبوا عليه، ولكن عندنا المارج سور كو فاريابل اللي لقيناه هو 7,200,000 وبالنسبه للريزولتا لقيناه هي 4,800,000. الا درنا 7,200,000 نقصناها من 4,800,000 غتعطينا المجموع ديال 2,400,000 هو اللي غنحطو هنايا في الطابلو ديالنا في الكو فيكس. وعاوتاني كنديروا هنايا في الاخر الا بغينا نديروا نشوفوا الفيريفيكاسيون. عندنا المارج، عندنا شيفر دافير عندنا 24 مليون. الا نقصنا منه الكو فاريابل اللي هي 16,800,000 غيعطينا كيساوي لنا المارج سور كو فاريابل اللي هو 7,200,000. المارج سور كو فاريابل الا نقصنا منه الكو فيكس اللي لقيناه 2,400,000 كيعطينا كيساوي لنا الريزولتا اللي هي 4,800,000. هذه هي الكونت ديكسبلواتاسيون ديفيرونسييل اللي قالوا لنا نخدموا هنايا. هذه هي question numéro 5. Présenter le compte d'exploitation différentielle simplifié. احنا خدمناه. En même temps درنا le rappel وخدمناه. غير هنايا سيتادير خاصنا نبداو نديروا نطبقوا هذه العلاقات حيت عطاونا هنا مجاهيل اللي باش نلقاو هذا الكونت. شكون اللي ما فهمش ولا عنده دي كيسيون في هاد لا بارتي ديال لي كو ديال الميثود ديال الكالكول دي كو فاريابل؟ واش فهمتوا هاد لا ميثود؟ أسامة؟ أسامة مفهومة؟ هنايا كاين sixième question. Calculer et interpréter le seuil de rentabilité ou l'indice de sécurité. فهو غندير معكم رابيل ديال لو سوي دو رونتابيليتي ونشوفوا لانديس دو سيكوريتي. هنا بالنسبه لو سوي دو رونتابيليتي، لو سوي دو رونتابيليتي هو فاش كيكونوا لي برودوي كيساويو لي شارج. لي برودوي موان لي شارج كيساوي زيرو. نشرح لكم. هو داكشي بحال قلتي داكشي اللي كان لي فونت ولا لي شيفر دافير بشحال كتبيع واحد الشركه كتبيع له برودوي موان لي شارج هو داكشي بشحال التكلفه الاجماليه. لا ديفيرونس بين الشيفر دافير والكود روفيان ايغال زيرو. يعني بحال باغ اكزومبل نقولوا بان واحد الشركه كتبيع واحد البرودوي كتبيعو بمليون ديال الدرهم، وهو بشحال كيتقام عليه داك البرودوي كيتقام عليها بنيت بمليون درهم. يعني داكشي باش كتبيعو هو باش هي باش في هاد لو كا يعني الشركه ما رابحه ما خاسره. دونك البينيفيس ديالها كيكون زيرو. يلا داكشي اللي ربحه اللي كتبيعو يلا ابين كتكوفري به لي شارج. دونك هنايا بحال قلتي لي برودوي موان لي شارج ايغال زيرو، ولا كنقولوا لي برودوي راه كيساويو لي شارج. دونك هنا بحال قلتي كيكونوا الريزولتا كتكون نول ولا ايغال زيرو. الرابيل ديال سوي دو رونتابيليتي باش نحسبوا هذا لو سوي دو رونتابيليتي كاينين دو ميثود. يا اما لا بروميير ميثود اللي هي لو سوي دو رونتابيليتي اللي لابريفياسيون اللي هي الاس ار ايغال لو شيفر دافير موان لو كو فيكس على
لو تو سور المارج سور لو كو فاريابل. هذه هي الميثود الاولى. وكاينه الميثود الثانيه اللي هي الكو فيكس، كنقسموه على لوطو الاولى، كنقسموه على المارج سور كو. دابا كنحسموه على لوطو دو لا مارج سور كو فاريابل. غنشوفوا نطبقوا في القاعده الاولى. عندنا لو سوي دو رونتابيليتي ايغال لو شيفر دافير. لو شيفر دافير نمشيو نشوفوا شحال كيساوي عندنا هنايا. لو شيفر دافير عندنا هو 24 مليون. لو شيفر دافير هو 24 مليون. هو حطيناه هنايا هو 24 مليون. بالنسبه للكو فيكس، بالنسبه للكو فيكس شحال لقينا؟ لو كو فيكس لقينا هو جوج المليون و400 الف. هو غنقسموا لو تو لو تو غنقسموه على المارج سور كو فاريابل. المارج سور كو فاريابل شحال لقينا؟ 7 المليون. هو لقينا 7 المليون و200 الف. 7 المليون و200 الف. الا حسبتو في كالكولاتريس غتلقاو هو 8 المليون. يعني 8 المليون غيكونوا لي برودوي، الربح ديال الشركه غيكون هو 8 المليون، ولي شارج اللي كتخسر الشركه غيكونوا هما 8 المليون. 8 المليون ناقص 8 المليون غيكون هو زيرو. داكشي اللي كتبيع الشركه هما لي شارج. هنا كيكونوا كيكون الريزولطا نول. هذه الميثود الاولى. نشوفوا الميثود الثانيه. عندنا سي دو رونتابيليتي ايغال لو كو فيكس على مقسوم على لو طو دو لا ماس سور كو فاريابل. بالنسبه لو كو فيكس، لو كو فيكس ها هو عندنا هو 2 المليون و400 الف. وبالنسبه هو حطينا هنا بالنسبه لو طو دو لا مارج sur coût variable. Le taux de la marge sur coût variable راه هو 30%. 30% راه عطاوه لينا في لينونسي. Le taux de la marge sur coût variable usuel est de 30%. هي غنقسموه على 30% هي 0.3 اللي غيعطينا نفس الخارج اللي لقيناه هنايا. دونك حتى هنايا كيخرج لنا 8 المليون. دونك لو سوي دو رونتابيليتي هو 8 المليون. هو قلنا فاش لي برودوي كيوليو كيساويو لنا لي شارج هما سيتادير كتكون الريزولطا لي برودوي موان لي شارج كيساوي لينا زيرو، ولا كنقولوا لي برودوي ايغال لي شارج. هذا بالنسبه لو سوي دو رونتابيليتي. كانت هذه هي الكيستيون ديال لو سوي دو رونتابيليتي. دابا ندوزو نشوفوا لانديس دو سيكوريتي. لانديس دي سيكوريتي نشوفوا هنايا بالنسبه هنايا ما قلناش l'interprétation. هنا l'entreprise Atlas Beauchamp commence à réaliser des bénéfices à partir d'un chiffre d'affaires de 8 millions. يعني à partir من شيفر دافير ديال 8 المليون عاد كتبدا الشركه كتحقق واحد الارباح من 8 المليون. يعني راه ما كتكونش كتربح، يلا ابين كتكوفري لي شارج. ابارتيغ من ديك 8 المليون للفوق عاد كتبدا كتغياليزي دي بينيفيس. علاش؟ حيت كيوليو لي برودوي كبر لينا من لي شارج، وبيان سور هنايا غيكونوا دي بينيفيس. هنا بالنسبه للغابيل ديال لانديس دو سيكوريتي. لانديس دو سيكوريتي بحال كنقولوا واحد لانديس ديال اللي كنشوفوا به الشيفر دافير موان لو سوي دو رونتابيليتي كيعطينا المارج دو سيكوريتي. اول حاجه عندنا المارج de sécurité, le marge de sécurité égale le chiffre d'affaires moins le seuil de rentabilité. Le seuil de chiffre d'affaires quand déroule l'abréviation dialogue هو CA, وبالنسبه للسeuil de rentabilité l'abréviation dialogue هو SR. بالنسبه لهنايا الشيفر دافير عندنا هو اللي دائما كنخدموا بالميم انونسي. عندنا لو شيفر دافير هو عندنا 24 مليون. هذا هو لو شيفر دافير. وبالنسبه لو سي دو رونتابيليتي عندنا هو 8 المليون. دونك 24 مليون الا قسنا منه 8 المليون غتعطينا 16 المليون. 16 المليون هو لو مارج دو سيكوريتي ديال هذه الشركه. ولكن دابا يلاه حسبنا هما شنو طلبوا منا؟ طلبوا منا لانديس دو سيكوريتي.
دابا حنا يلاه حسبنا المارج دو سيكوريتي، قلنا المارج دو سيكوريتي هو لا ديفيرونس بين الشيفر دافير، هو شحال كتبيع الشركه الشيفر دافير ديالها رقم المعاملات، و لو سوي دو رونتابيليتي. دابا ندوزو نحسبوا لانديس دو سيكوريتي. بالنسبه لانديس دو سيكوريتي كيفاش عندنا العلاقه؟ عندنا هو لا مارج دو سيكوريتي هي هذه اللي حسبنا دابا، كنقسموها على الشيفر دافير. عندنا لانديس دو سيكوريتي هي المارج دو سيكوريتي كنقسموه على شيفر دافير، هي عندنا المارج دو سيكوريتي كنقسموه على سي ا اللي هو شيفر دافير. بالنسبه للمارج دو سيكوريتي ها هو يلاه حسبناه دابا، هو هذا اللي حسبناه دابا، لقينا فيه 16 مليون هو اللي كنديروا الفوق. وبالنسبه للشيفر دافير، الشيفر دافير عندنا راه هو 24 مليون. دائما عندنا لينونسي، كنمشيو نشوفوا لينونسي، عندنا 24 مليون. دونك باش نحسبوا هاد لانديس دو سيكوريتي، لانديس دو سيكوريتي غيكون بيان سور اون بورسونتاج. دونك غيكون عندنا المارج دو سيكوريتي اللي هو 16 مليون غنقسموه على شيفر دافير اللي هو 24 مليون، غيخرج لينا 0 شي حاجه. حنا كنضربوه في 100 باش يعطينا اون بورسونتاج. الا قبضنا 16 مليون قسمناها على 24 مليون غيعطينا، وضربناه في 100 غيعطيونا 66.66%. هنا قالوا لنا طلبوا منا لانتربريتاسيون. اشنو لانتربريتاسيون ديال هاد لانديس سيكوريتي؟ كيفاش شنو كيعبر لينا علاش كيصلح لينا؟ L'entreprise Atlas Bouchon peut supporter une baisse de chiffre d'affaires de 66,66% sans que l'entreprise réalise des pertes. يعني نقولوا يمكن لينا هاد لانديس دو سيكوريتي اش كيقول لنا؟ كيقول لنا بان راه الشيفر دافير ديال هاد الشركه يمكن ليه ينزل ب 66.66% بدون ما تخسر هاد الشركه. يعني باغ اكزومبل الشيفر دافير كان هنايا 24 مليون، راه يمكن ليه يهبط حتى ل 8 المليون، من 24 حتى ل 8 المليون، يعني بحال غتنقص لينا ب 66. ولكن واخا غينقص لينا الشيفر دافير غير هبط لينا من 24 مليون غير هبط لينا ل 8 المليون، الشركه ما غاديش تخسر واخا هكذا. علاش؟ حيت غيكون عندها يلاه حسبنا هاد لو سوي دو رونتابيليتي، قلنا بان لو سوي دو رونتابيليتي هو 8 المليون، يعني 8 المليون لتحت كتكون الشركه ما كتربحش، ابارتيغ من 8 المليون عاد كتبدا كتربح. يعني من 8 المليون حتى 24 مليون راه كتربح الشركه. ولكن الا بغينا نشوف لو سونس كونترير، راه الشيفر دافير كان ب 24 مليون راه يمكن ليه يهبط حتى ل 8 المليون، ولكن الا هبط ل 8 المليون راه الشركه ما غاديش غياليزي دي بارت، غتكون يلاه كتكوفري لي شارج ديالها. هذا كان هو سيتادير خدمت معكم الطابلو ديال كيفاش كنحسبوا، درت معاك الميثود ديال لو كو فاريابل، شفنا كيفاش كنحسبوا، وش معاكم لو سوي دو رونتابيليتي. الغابيل درت معاكم غابيل، كاينين دو ميثود كيفاش كيتحسبوا وكيفاش كان انتربريتيو هذاك لو سوي دو رونتابيليتي. وشفنا لانديس دو سيكوريتي اللي هو كنحسبوا المارج دو سيكوريتي هي الاولى، وداك المارج دو سيكوريتي كنقسموه على شيفر دافير كيعطيونا هذاك البورسونتاج. داك البورسونتاج كنقولوا يعني بان الشركه راه يمكن لها تهبط بهذيك النسبه بدون ما تغياليزي واحد البيرت ولا واحد الخساره. هذا كانت هي الكوريكسيون ديال ليكزام ناسيونال ديال 2018. حاولت نخدم معكم سولون دو بارتي. البارتي الاولى هي اللي شفنا فيها الميثود ديال لي كو كومبلي، وشفنا الثانيه هي اللي فيها لي كو فاريابل، وشفنا لو سوي دو رونتابيليتي، وشفنا لانديس دو سيكوريتي.